Zooby dooby pampara, zooby dooby parampam. Zooby dooby nache que paga stupid man. Zooby dooby pampara, zooby dooby parampam. مرحبا أصدقائي، أنا سيدرا من كونان سكول. أهلا وسهلا فيكم معنا. بهذا الفيديو راح يكون حل تاسك نمبر 2 سكراتشي آر في الإنجليش. بس أوكي، سكراتشي آر علم الأخضر من البلو، مشيها يمين 4 خطوات، شمال 4 خطوات، فولت جرين. وهيك بنكون تأكدنا من حل تاسك نمبر 2. بشوفكم أصدقائي بحل تاسك جديد، بحبكم كتير. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.